السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم راح أشارك وياكم يومي البسيط، وعذرا لصوتي لأن أنا كنت منشولة وشوية عندي مثل الإنفلونزا. سويت تبسي مال الشجر باللحم المثروم. الشجر هو نفسه الكوسة اللي يسموه بالدول العربية، والتمن العادي مالتنا على طريقة التهدير. وأيضا سويت كب كيك. هذا الكب كيك كلش طيب وشكله فاخر وطعمه طيب، رغم أنه مكوناته كلش بسيطة. راح أقول لكم إياها أثناء العمل، وأيضا راح أكتب لكم إياها بالتفصيل بصندوق الوصف إذا حبيتوا. أنا عندي هاي المقادير اللي راح أكتبها، طلعت عندي 12 قطعة من هاي القطع مالت الكب كيك. إذا أنتوا تريدون تسوون كمية أكبر أو تسووها بقالب أكبر، ممكن أن تضاعفون الكمية أو تضربوها في 3 حسب احتياجكم. وهنا سويت خبز النخال. أول شي بديت بيه طبعا قبل الكب كيك وقبل ما أبدي بالغداء. طبعا أنا يومي يبدي من الساعة بالثنتين، بدأ ورا ما صليت صلاة الظهر يلا بديت أسوي هاي الأعمال كلها. الصبح كان فقط مخصص عندي للتنظيف. هنا سويت العجين. طبعا العجين استخدم بيه طحين النخالة وطحين صفر. استخدم 3 مقادير من طحين النخالة ومقدار واحد فقط من الطحين العادي الصفر. النخالة هي أيضا بالدول العربية يسموها الردة، طحين الردة اللي تكون موجودة بها ألياف، وطبعا هي تكون صحية أكثر من الشعير. هاي أيضا دكتور قال لي إياها، وحتى كان اللي مسوين رجيم يعني كسعرات حرارية الشعير والطحين الحنطة هم نفس السعرات الحرارية، ماكو فرق كبير بيناتهم. لكن النخالة تكون بها كمية ألياف هواية، فتساعد على عمل الأمعاء وتساعد على أنها تنطي شبع للإنسان. وبالنسبة للناس اللي عندهم مرضى السكري أيضا الألياف مفيدة لهم، فلذلك أنا دائما أسوي هذا الطحين. عفوا أسوي هاي النوع من الخبز، خبز النخال. إذا أنتم عندكم أفران أو عندكم مطحنة قريبة عليكم ممكن أن تاخذون الطحين وأيضا تسووه بالبيت، يكون يعني صحي ومضمون أكثر من الخبز اللي ناخذه من الأفران. هم صح يقولون عليه خبز النخال، لكن تكون موجودة به مواد أخرى مضرة ومواد حافظة، فمن نسويه بالبيت يصير طيب أكثر، ويعني نقدر ناكله يعني بأمان أكثر من اللي موجود برا. نعتمد يعني نكون متأكدين 100% من الطحين اللي دا نستخدمه. وهنا كان عندي شجر كيلو كامل، فأنا قلت خلي أسوي مثل التبسيل. يعني عندي أنا ابني الصغير ما يحب الشجر المرقة، وهو بصراحة ما يحب أي نوع من الخضروات، لا مثلا فاصوليا خضراء ولا باذنجان ولا شجر، فأحتار يعني شو أسوي لهم. لكن من أسوي هيك على شكل تبسي وأخلي وياه لحم مثروم يعني يتغير كأنه قوامه، فيبدون شوية ياكلوا أو يحبوه. هنا قشرته بالمكشارة العادية مالتي مال أسوي بها نفس البوتيتو. وهنا راح أبدي أسويها على شكل حلقات. سمك الحلقات ما يتجاوز 1 سنتيمتر. مو مهم حجم الشجر يكون صغير أو كبير أو فرق بالحجم بيناتهم، أهم شي السمك مالتهم يكون نفس الشي. من تكون السمك اللي انت دا تقطعون بالحلقات نفس السمك، فهو كله راح يستوي بنفس الطريقة، ما تبقى ناس يعني تستوي وناس ما تستوي. وطبعا بالتبسي أنا أحب شخصيا التبسي بالباذنجان وبالشجر يعني أكثر من المرقة. أنا همينة يعجبني وأحب أكله ويا الخبز يعني، بس أنا مع ذلك أسوي التمن لأن الجهال ياكلوا. وطبعا هاي الوصفة نفسها تقدرون تستخدموها، بس تضيفون باذنجان بدال الشجر أيضا يصير طيب. لكن البوتيتا ما أنصح بها، لأن البوتيتا ما تستوي مثل هذول، لازم نحطها بالفرن. أنا هاي سويتها كنت مستعجلة فسويتها على الطباخ، فقلت ماكو داعي أستخدم الفرن. مثل ما تشوفون كلها سويتها على شكل حلقات وتقريبا كلها بنفس السمك. هنا راح أبدي أحمس الشجر، أحمسه إلى أن يتغير لونه شوية، يعني مو كلش. هو من يتغير لونه رأسا راح يذبل حتى يستوي عندي رأسا، لأن أنا رأسا راح أضيف له معجون الطماطة من دون ما أخليه. يعني إحنا من نسوي مرقة الشجر العادية، إحنا أهلنا يعني من كانوا يسووا أول شي يحمسون الشجر ويضيفون شوية مي، يبقى شوية يفور إلى أن شوية يعني يبدي الشجر يستوي، بعدين نضيف له المعجون. لكن إحنا هنا راح نضيفه للمعجون مباشرة، فلذلك أفضل أنه نحمسه لازم حتى يستوي ويانا، مو كلش يعني، فقط أن يتغير لونه شوية ونبقى نقلب بيه باستمرار. وطبعا نسويه بطاسة يعني تكون شوية عميقة حتى لا يطفر، لأن هو راح يطفر شقد ما حاولنا أنه إحنا نصفيه من المي مال الغسل، لكن هو بيه يعني سوائل فراح يتطفر عندي. يصير لونه بهذا الشكل. أبدي أطلعه. أنا هذا الكيلو صار عندي 3 وجبات قليت يعني بهاي الطاسة اللي تشوفوها قدامكم، رغم أنه عميقة لكن هم وسخت لي الطباخ. أنا نادرا ما أقلي هيك شغلات بالمطبخ، دائما أكثر شيء أقليها بالبالكون، لكن اليوم كان أكو هواء عالي ورا الظهر، فلذلك يعني ما قدرت، كان إذا ينطفي عندي العين الموجودة بالبالكون، فلذلك اضطريت أنه أقليها جوا، لكن هم يعني تبهدلت لي الطباخ.
رغم انه الطاسة مثل ما تشوفون بها عمق هواية، لكن هي تتطفر وما اقدر اغطيها، لان اذا اغطيها فراح تتبخر وراح يبدي ينزل مي على الدهن ويبدي بعد يتطشر بعد اكثر. وهنا كان عندي فلفل اخضر، فلفل حار كان عندي اني، انتم ممكن تضيفون فلفل بارد، وعندي فلفل احمر همينه. اني احب اضيف الفلفل الاحمر هنا للاكل، يكون بيه تسكيره كلش طيبه وطعمه طيب يعجبني يعني. صار عندي بهذا الشكل. وهنا هنا عفوا قطعت بصلايتين على شكل شرايح. ايضا راح اضيفهم اني البصل اضيفه للقاع مال الصحن او مال الصينيه اللي دا اسوي بها، او الجدر اللي دا اسوي به الاكل. ليش؟ لان مو كلنا نحب البصل، فلذلك افضل ان يبقى بالقاع هيك مثل ما خليته. اللي يحب نضيف له، اللي ما يحب نخليه له من الوجه، حتى لا يصير بصل بالماعون مالهم ويبقون يقولون ها شنو اكو بصل وما ادري شنو هيك يتحججون. لا، يبقى بالنهايه. انا وامي نحبه لكن هم ما يحبوه، لذلك ابقيه بالاسفل الجدر او اسفل الطاسه اللي دا اسوي بيها. وهنا عندي ربع كيلو من اللحم المفروم اللي كان باقي عندي، فهنا غسلته كل زين طبعا ونزلت بيه على زيت ساخن، هو نفس الزيت مالت الشجر او الكوسه اللي قليتها حمستها بيه، لان الشجر مو مثل الباذنجان ما يسحب دهن هواي ابدا، لا كميه كلش قليله، نفس الكميه اللي ضفتها بقت عندي. هنا اللحم المفروم دائما اني اقول يعني من نحاول ان ننزل بيه راسا على الزيت الساخن، نبقى نقلبه ونفتفته بايدنا حتى لا تبقى على شكل كتل، وهاي الكتل يصير بطنها مثل الوردي، فمن نجي نخليها بالاكل من يجي الواحد ياكله يحس فالطعمة زفرة. عفوا انا دائما اقول هاي الكلمة، لكن هي فعلا اللحم يعني بيه طعم كلش مطيب اذا ما استوى كل زين، فلذلك نحاول ان نفتفته على قد ما نقدر حتى نضمن بانه كله استوى. وهنا نزلت عليه شوية من الكشمش، هاي رغب اختياري يعني، ممكن ان تنزلوه ممكن ان ما تضيفوه، حسب اني احب الكشمش صراحة فاضيفه. وهنا ايضا عندي معدنوس او كرفس، والبهارات اللي ضفتها فقط شويه فلفل اسود وشويه فلفل احمر، يعني كميه كلش قليله. هو اصلا ممكن ان احنا حتى ما نضيف بهارات، لان هو طعم الشجر وطعم اللحم المفروم هو يكون طيب. وهنا استوى عندي، فراح ابدي هنا اسويهم على شكل طبقات. يعني الطبقه الاولى كانت البصل مثل ما قلت، حتى اللي ما يريد ما اغرف له من جوا حتى لا يروح لا يصير بصل بالماعون مالهم. وهنا انزل بالشجر، اذا عندكم كميه هوايه من الشجر، عندكم الطاسه اللي دا تستخدموها يعني المساحه مالتها صغيره، ممكن ان تسوي طبقات، لكن انا عندي هاي الطاسه عريضه كلش، فهي صارت عندي قاط واحد فقط هيك من الشجر. وضفت اللحم المفروم للوجه مالته، اللحم المفروم بالوجه يكون احسن ويستوي احسن، يعني الشجر لو يكون لي جوا يكون بعد احسن. لكن مثل ما قلت اذا كان عندنا كميه شجر هواي كنا ممكن ان نخلي طبقه ثانيه فوق اللحم. الطاسة اللي عندي مثل ما تشوفون هي عريضة، لذلك اضطريت انه اسويها طبقة واحدة فقط. وهنا ايضا المعجون جبته هو نفس الطاسة اللي استخدمتها، نفس الطاوة اللي حمست بها كل شيء، حتى اللحم المفروم هو نفس، اخلي بيه شوية معجون طماطة واخلي وياه الملح حتى اضمن بانه الملح يذوب ويكون بكل انحاء الاكل بنفس الشيء، مو ما اخلي ليه فوق فقط يبقى بجهة وجهة لا. وهنا هيك خليت المي والمعجون، وهنا راح اخلي هو اصلا فار عندي المي، فراح ابقيه هنا ايضا حتى يفور ويستوي كل زين. ومن يبدي يفور ابدي انصيه يعني هو دائما الاكل اخر شيء من النص عليه المرقه تكون عندنا تسخن وتصير كلش طيبه، والدهن الموجود بيها يطلع لي فوق فتنطيها شكل ومذاق كلش طيب. هنا سويت التمن بالطريقه العاديه، يعني انا اخلي نفس مقدار المي هو نفس مقدار التمن. التمن اللي استخدمه تمن عادي تركي، مو تمن بسمتي، ويصير عندي كل زين وتصير الحبايه بحبايتها يعني. اخلي المي يفور، بعدين اضيف له التمن، ومن ينشف المي مالته ابدي اخلي جوا مهدره واهدره، مرات اخلي له كيس نايلون يعني، مرات لا اخلي عادي همينه يتهدر كل زين. وهنا استوى عندي، عفوا مو استوى، اختمر عندي العجين، فراح ابدي هنا افتحهم مثل ما تشوفون لونه يصير بهذا الشكل، لون مائل الى اللون الجوز يعني، لان هو كميه النخاله الموجوده به هوايه. اني اضيف شويه من الطحين الصفر، ليش؟ حتى اقدر افتحه هيك، اذا ما اضيف اسوي كله بالنخاله يتفتفت عندي كلش فد مرة، فيعني أولا يتعبني هواية، وبعدين يبدي يلزق، ويحتاج من أفتحه كمية طحين كلش هواية. فهاي كمية الطحين من أجي أسويها بالطاسة يحترق عندي الطحين، ينطي مذاق ويعني يصير شكله وملمسه مو كلش حلو، فلذلك أضيف له يعني ثلث، يعني 3 مقادير من الطحين النخالة، أضيف له مقدار واحد من الطحين الصفر. أولا يعني يساعدني بالفتح، ويكون يعني طعمه طيب، ويكون الملمس ماله أيضا طيب.
وفتحة هيك يعني مثل ما شوفتكم، يعني السمك كلش ضئيل، هو رغم ذلك راح ينفخ عندي. اكو ناس يضيفون بيكنج باودر، انا ما اضيف بيكنج باودر صراحة، يعني انا احاول قدر الامكان انه نتجنب هاي المواد المواد خلينا نقول مواد حافظة أو المواد الرافعة، هاي كلها بها يعني مضار، بها مضار خاصة أكثر شيء على الكلى. يعني هواي اسمع اني بالانترنت، فطالما هو الشيء مو ضروري نحاول ان نستغني عنه. احنا ما دامنا نخليه يختمر فبعد ماكو داعي نضيف له البيكنج باودر، الاختمار هو اللي راح يرفعه، هو ينرفع عن طريق الهواء الموجود بيه من يختمر، البكتيريا الموجوده بالخمره، فبعد ماكو داعي نضيف بيكنج باودر. وهنا بديت افتح، وطبعا الخبز ايضا انا كان باقي عندي كميه قليله من الطحين الخاله كلها استخدمتها، صارت عندي 10 وحدات، 10 وحدات هيك كبيره من الخبز، وسويتهم وبديت اسويهم. وطبعا يفضل انه ورا ما نفتحهم نخليهم شويه يبقون، يعني فد 10 دقائق ربع ساعه حتى يبدون ينفخون. طبعا انا هاي الفقره كلش احبها، من يبدي عندي الخبز هيك ينفخ ويصير كلش طيب، فمن يجي ناكله من نفتحه يصير على شكل ساندويتش، يصير فالطعمه كلش طيب، اطيب من اي خبز اني اخذه من الافران، يعني سواء كان خبز التوست او صموني النخاله، يعني ابدا ما يصير طعمه مثل اللي دا نسويه بالبيت. وطبعا اكيد ممكن ان نحتفظ به بالمجمده، ومن نريد ناكله نطلعه قبل فتره، يعني هو يذوب بسرعه، ممكن ان نحميه على الطباخ او بالمايكروويف، او احنا نطلعه نخليه فد نص ساعه هو يذوب يعني ويصير كلش طيب طعمه. واكيد ضفت له ملح، يعني اني تفاصيل العجينه ما قلت لي، انا خبز النخاله مسويته بالتفصيل عندي بالقناه، ايضا راح اعوف لكم من رابط الفيديو بصندوق الوصف اللي يحب يتابع ويحب يعني يعرف التفاصيل بالضبط مالته. لكن اتصور انا يعني قلت كل المعلومات الموجوده. انتم من تشوفون هيك يعني مدى ينفخ، حاولوا ان تشوفون وين اكو فتحه موجوده يعني من ايدكم صايره او من الماشيه اللي تستخدموها، فمن تسدوها راح ينفخ عندكم. وهنا عندي تبسي مال الشجر استوى عندي وصار طعمه كلش طيب، طبعا هم زين الجهال حبوه وما اعترضوا عليه. وهنا بعد هم جايين من المدرسة استوى عندي الأكل، لكن بقت خبزايتين 3 دا أسويهم إلى أن يرجعون تقريبا ينتهي عندي. مثل ما قلت لكم أني يوم شوفوا بهذا الشكل يصير على شكل ساندويتش، يومي يبدي ورا 1:30 ورا 2، يعني الصبح فقط أنظف، وإذا أكو أكل قبل بيوم يعني شوية أحمي، مرات ما أكل الظهر يعني أكل فد شي بسيط حتى بعدين كلتنا ناكل سوية. بس أمي أصب لها غدا لأن أمي عندها حبوب يعني ما تقدر تبقى للعصر، فهي تاخذ وجبة الغدا همينة، وبعدين أبدي أسوي الغدا لنفس اليوم. لكن إذا يبقى عندي أكل عادي همينة ما أهدره أسوي وياه فد شي بسيط ثاني يوم. هنا همينة هاي آخر وحدة كانت، هاي كلش حارة طبعا، دا أشوفكم إياها شلون تصير على شكل طبقتين، ويمكن أن نسويها على شكل لفة. هنا استوى عندي كل شي، وهمينة رجعت حميته، طبعا لازم أني الأكل يصير عندي هيك يفور. أمي تقول لي يعني طفيه قبل شوية، أمي ما تحبه كلش هو وفاير، بس أنا يعني كلش أحبه يكون، لازم يكون كلش حار، يعني حرارة الأكل هاي عندي بالدرجة الأولى، يعني من أريد أقيم أكل أنطيه درجة، يعني الحرارة كلش مهمة. إذا يصير الأكل شوية بارد أبدا ما أتقبله، يعني إلا يصير هيك فد مرة دا يفور، والأكل والشاي همين نفس الشيء عندي هاي العادة يعني. هنا هاي بديت أصب وأكلنا، وبعدين طبعا الطباخ صار بحالة يرثى لها، فقلت لازم أنظفه. طبعا أنا أنظف الطباخ بهذا المكون هذا كلش زين بالقوة الصفراء. أنا استخدمت منظفات هواية جيف وماستر ماسل ومدري شنو كلهم، يعني مو مثل هذا. هذا أولا ريحة مالته خفيفة، وثاني شي رأسا بس أخلي على الطباخ رأسا يبدي يعطي لون بني هيجي، ويبدي يذوب عندي الدهن ويساعدني كلش يعني بالغسل، ما يحتاج قوة هواية. وبالإضافة إلى أنه الريحة مالته تكون خفيفة كلش وما تبقى هواية. أكو منظفات يعني الريحة مالتها تكون كلش قوية وتأثر علينا، يعني أنا مرات هواية أختنق من سبب يعني تجارب سيئة يعني ويا المنظفات، لكن هذا لا كلش خفيف رقيق يعني على الجهاز التنفسي ما يأثر هواية. وممكن نستخدمه على الحائط، على السيراميك، على الكاونتر، بكل شي يفيد. وهنا أنا أول شي طبعا أخلي هذا من هذا السائل الأصفر القوة الصفراء، يعني أخليه فد 10 دقائق، بعدين أجيب أي زاهي عندي، أنا أستخدم فيري طبعا أكثر شي هو المفضل، يعني هو نوعيته زينة، خاصة اللي يكون أزرق البلاتينيوم، الفيري بلاتينيوم هذا يكون نوعيته كله زينة. طبعا أنا ما دا أسوي له دعاية، يعني هو ماركة كلش مشهورة، لكن الفيري العادي الأبيض أنا ما أحب، أحس الريحة مالته كلش قوية، من أغسل المواعين بي لازم أبقى هواي أشطفها، لأن تبقى الريحة مالته هواي بي.
لكن الأزرق لا. وطبعا من أغسله كل زين الطباخ أول شي بالجلافة، بعدين أمسحه بوصلة، يعني أنتم حاولوا تجربوا هيك طريقة مسحوه بوصلة جافة تماما، يعني كمية هواية من الرغوة راح تروح وياكم، يساعدكم هواية. لكن من تجيبون وصلة مبللة وتبدون تمسحون بها راح يبدي قد ما تمسحون ينطي رغوة أكثر. فمسحوا أول شي، حاولوا تشيلون هاي الكمية الكبيرة مالت الرغوة، يعني أول شي الوصلة هي وجافة على قد ما تقدرون أكبر مساحة ممكنة، وبعدين غسلوها وجربوا بهاي الطريقة راح تسهل عليكم يعني غسل الطباخ. طبعا هو أنا مو كان كلش وسخ عندي الطباخ، لكن لأن صار عندي تقلاية يعني، وصار عندي أيضا خبز سويت، فأحيانا هم يعني يصير شوية طحين مهما يكون أنا يعني شقد ما أحاول أن يعني أنكت الخبزاية كل زين، لكن هم يعني أكيد يصير بيها طحين. وهنا طبعا أهم شيء ننشف هاي الروس كل زين، لأن إذا تكون مبللة راح تأثر يوم بعد يوم على العين الموجودة، فهي اللي تسبب اصفرار أو تسبب بأن النار تكون باهتة ويانا. فلازم ننشفها، نخليها على قطعة مثل الخاولي أو من الأقمشة اللي القطيفة اللي يسموها أو الخاولي مثل ما قلت، أو الأقمشة القطنية، حتى تسحب المي مالها بسرعة. نتأكد بأنه نشفت تماما، يلا نخليها نركبها بمكانها. طبعا تركيبها سهل أكيد. أنا عندي هاي العين الكبيرة مرات أسوي أخليها بقطعة ألمنيوم ألفها، لأن مو دائما أستخدمها. وطبعا أكيد أول ما أغسلها رأسا أجربهم، حتى إذا كان موجود أي شيء يعني بعد مو نظيفة أو أكو قسم من العيون مسدودة، حتى بساعة الساعة أحلها، مو تبقى فترة هواية وبعدين أكتشف. لا، أنا تأكدت بأن كلهم دا يشتغلون زين وبعدين ركبتهم كلتهم يعني. وهاي كان ورا الغدا طبعا، رغم انه انا اليوم كنت كلش مريضة طبعا، وكان ما ادري، احنا قبل صار بينا كورونا، فهسه مثل الاعراض نفسها تقريبا تشبهها. يعني مرات احس نفسي كلش زينة، ورا ساعة ورا نص ساعة احس لا، يعني همينة رجعت علي يعني رجع علي المرض، وبعدين ورا فت ساعة أحس نفسي صرت زينة. يعني هاي صار يومين 3 أيام هيك يعني. هاي هنا الفيديو أتصور شوية صار بي خربطة بالمونتاج، فهاي يعني الأكل كن من صبيته بالبداية. ورا العشاء طبعا، ورا يعني الوجبة مالتنا اللي أكلناها إحنا تقريبا بالخمسة نخلص، قلت خلي أسوي لهم كب كيك، لأن كان عندي الجبن خلصان، فالصبح أني ما أكل بيض ما أحبه، فقلت خلي أسوي يعني كم قطعة من الكب كيك نتريق بيها ويتريقون بيها الجهال يعني. فهنا استخدمت بيضة واحدة، وطبعا بإيدي على السريع بدون ما استخدم ماكينة. استخدمت بيضة واحدة وخليت لها نصف جلاس من أو نصف كوب من السكر. أبدي أخلطهم كل زين إلى أن يوصلون هذا الشكل يفتح لونهم، يعني ماكو داعي نستخدم ماكينة هي لأن كمية كلش قليلة. وهنا راح أحط لها ربع كوب من الزيت، وأيضا أخلطهم كل زين، وبعدين أضيف لها أيضا ربع كوب من الحليب. مثل ما قلت لكم هاي الكمية سوت عندي 12 قطعة صغيرة من الكب كيك. إذا حاولتوا أنا تضاعفوها أو تضربوها بثلاثة عادي ممكن، وتسووها بقالب أكبر. وهنا أيضا ضفت ربع كوب من الحليب. وهنا هاي مقدار النستلة، هاي عبارة عن شنو؟ ملعقتين من الكاكاو، وياهم ربع كوب من المي، وياهم ملعقة من الزبد. راح أكتب لكم كل هاي المقادير بصورة مفصلة بصندوق الوصف اللي يحب يرجع لها. وهنا أضيف كوب كامل من الطحين، وياها من ظرف كامل من البيكنج باودر، الظرف اللي يكون 10 غرام، أو ملعقة إذا أنتم عندكم قوطية يعني باكيتات تستخدمون، ممكن ملعقة كوب وحدة كلش كافية لهذا المقدار. وأبدي أخلطهم كل زين إلى أن يصيرون بهذا الشكل، يكون القوام مالتهم كلش زين، هذا القوام تكون هشة وكلش طيبة مثل ما شفتوها بالبداية. وأبدي هنا أخليها بهاي السيليكونات مالت الكب كيك، أنا أيضا أخلي لها ورقة حتى هاي تسهل علي كلش العملية، يعني ما أضطر أنه أغسل هاي السيليكونات وتطلع عندي كلش. طبعا أعتذر منكم على الانقطاع، لكن هو أذن عندنا المغرب، فلذلك اضطريت أن أقطع المونتاج وأنتظر إلى أن يخلص الأذان وبعدين أكمل وياكم. وهنا راح أبدي أخليها بهاي الأوراق، يعني القوالب الورقية داخل القالب السيليكون، حتى مثل ما قلت يسهل عندي العملية. وأخليها أقل من النص، يعني أكثر شيء إذا بقى عندي النص لا نتعدى النص، لأن إذا هو اتعدى النص فراح ينفخ هواية وراح يوقع بالصينية مالت الفرن وتبدي تنطي ريحة ما طيبة، وهاي الريحة راح تكون النكهة مالتها بكل الكب كيك، حتى احنا إذا ما نقدر نفتح عليه الفرن يعني حتى نتلافى هاي العملية. فلذلك كلش ديروا بالكم من هاي الأمور، لأن هي إذا وقعت قطرة واحدة من عندهم من
تنفخ على هاي الصينية اللي دا استخدمها مالت الفرن، فهي رأسا راح تسوي ريحة، وهاي الريحة ما تروح، تبقى النكهة مالت الحرق مالتها لازقة يعني الطعم مالها بكلتهم. خليتهم بالفرن، كان مشغل عندي من فوق من جوا عفوا فقط، ورا 10 دقائق شغلت عليه من فوق، هو أخذ أقل من ثلث ساعة، تقريبا 17 دقيقة استوى عندي، رغم أني استخدمت الفرن الصغير، هو فرن مو كلش حار، لكن أخذ يعني إذا فرن غازي أتصور ياخذ فقط ربع ساعة. وهنا قلت خلي أزينه شوية، استخدم من هاي يسموها داملة شوكولاتة، يعني هيك قطرات مال شوكولاتة، داملة يعني قطرة، فأخلي هيك خاشوقتين كبار من هاي شوكولاتة اللي هي مثل النستلة، وخلي وياها خاشوقتين من الزيت، أي زيت عندكم، يفضل أن يكون يعني زيت بلا طعم، زيت دوار الشمس أحسن شيء، وأخلي وياه 3 ملاعق من المي، وبعدين أخليهم هيك على حمام مائي. ممكن أن تخلوه تذوبوه بالمايكرويف، لكن أنا مو كلش أنصح بالمايكرويف، لأن عندي الشوكولاتة أو النستلة تكون شوية حساسة، تحترق بسرعة وتاخذ طعم مر يعني، فيفضل أن نسويها بالحمام المائي تكون أحسن يعني من المايكرويف. وهنا هيك ذوبته بهذا الشكل، وهذا طبعا كلش أنا أحبه، أنا همين أحب يعني هيك أزين الكب كيك بالنستلة وأخلي عليه الفورماسيل، ما أدري يعني ينطيني فد شعور حلو يعني، ما أحب أكل الكيك هيك وحدة، لازم أزينه بفتشي. وهنا بديت طبعا هنا بنتي دا تصور لي خطة، قلت لها تعال شوية صوري لي، قالت لي ما يخالف بس أنا لا تخلي لي فورماسيل، هي ما أدري أشياء هواية يعني الناس كلها تحبها، أنا بنتي ما تحبها، مثل ما تحب الفاصوليا اليابسة، تتصورون أكو واحد ما يحب الفاصوليا اليابسة؟ ما أدري، أنا يعني استغرب كلش يعني شلون واحد ما يحب الفاصوليا، يعني أطيب أكلة، وما تحب هاي الفورماسيل اللي زين، وما تحب جوز الهند، يعني ما أدري عندها فد آراء غريبة بالحياة. فهي قالت لي أنا لا تخلي لي منه، قلت لها أوكي، بس هي تحب النستلة يعني، فقلت راح أبقي كم وحدة ما أزينها يعني بالفورماسيل، وممكن فستق مطحون يعني فستق أخضر هيك حلبي، أو ممكن جوز هند، يعني أي تزيين تحبوه، أو ممكن أن تاكلوه هيك يعني بلا تزيين. وحبيت أقول لكم بأن الحلاة مالت الكب كيك هذا تكون حالات معتدلة، يعني مو كلش حلوة مثل الكيك اللي ناكله برا، احنا نحب هذا الشكل، لأن احنا شنو ناكله ويا الشاي الحلو، أو ناكله مثلا ويا العصير. انتو إذا عندكم جهال يعني مثلا دا تنطول الكب كيك دا ياكله واحدة من دون عصير، من دون بيبسي، من دون شاي، ممكن أن تزيدون كمية السكر عن الكمية اللي أنا خليتها، لأن مثل ما قلت لكم كمية السكر اللي أنا خليتها تطلع الحلاوة مالتها معتدلة، يعني مو كلش حالاتها زايدة، فحاولوا تنتبهون لهاي النقطة. إذا زيدتوا عن النص جلاس ممكن عادي تزيدون حتى تحطون 3/4 من السكر، ما يأثر عليه. طبعا السكر ما يزيد بالحجم مالته أبدا، ممكن أن تضيفه، هو فقط الطحين إذا زيدتوه راح تزداد عندكم الكمية، لكن السكر ما يزيد الكمية. وهنا هاي الكمية هم زين كفت كل زين بالضبط، يعني ما بقى لا زايد. هاي الفورماسيل دا أقول عليه أنا بنتي ما تحبه، وقالت لي كم وحدة لا تخلي لي، قلت لها أوكي. فهنا زينته يعني بهذا الشكل. وطبعا ورا ما نزينه ما نطلعه احنا اول شيء من السيليكون، نخليه يبرد وبعدين نزينه، لان اذا هو وحار زيناه بالنستله، النستله راسا راح تموع مره ثانيه على الوجه، لا خلوه يبرد شويه ويلزم نفسه، بعدين زينوه خلوه بالثلاجه، بعدين طلعوه من هاي الاوراق السيليكون الموجوده عندكم، حتى اذا عندكم اي مثلا شويه صار قسم من الكاكاو بالجهات حتى تبقى بالسيليكون، الورقه الموجوده تبقى نظيفه، ويعني تكون شكلها حلو. وممكن ورا ما تطلعوها تخلوها بورقة ثانية أيضا صارت بهذا الشكل. أتمنى تجربوها وتكتبوا لي آراءكم شلونها. ومثل ما قلت إذا حبيتوا الحلاوة مالتها تصير أزيد ممكن تزيدون بالسكر، صارت بهذا الشكل، وتشوفون الورقة مالتها صارت كلش نظيفة، لأن إحنا من زيناها مع قالب السيليكون. أتمنى يكون هذا اليوم البسيط مالتي عجبكم، وإن شاء الله أشوفكم بالفيديوهات الجديدة، وإذا جربتوا أي وصفة أقول لكم ألف عافية فيها.